ابتسام. نعم. مجبور احكي هيك، بتعرفي ليه؟ ليه؟ ما فيني اطلع بوجهك بقى. ليش؟ مش عم بقدر اطلع بوجهك. ليش؟ بدي اقرا ال iPad لانه. okay. نعم ساعة. ابتسام حياتي، مرة بعد مرة عم بتأكدي لي انك مطربة مراية بالبيت. مراية، مراية حلوة. بس مش منك نجمة، يعني عم تأكدي لي انك نجمة مراية بالبيت او نجمة ببيت، بس مش على مسرح. ما بعرف. بعدك اليوم بال prime الثامن في ذات المشكل يا حياتي، اللي هو عدم قدرتك على control النوتات، بعد ما عندي control. مع انك انتبهي مبيحتيني انك مرتاحة كثير، اليوم اول مرة بشوفك، يعني ثاني مرة هديك ال prime شفتك مرتاحة كمان. هال prime مرتاحة شكلك وهضامتك وكذا، بس مش كافي يا ابتسام، يا ابتسام مش كافي. منه ابدا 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 كافي هذا الموضوع. انا بالنسبة لي بلشت انقذ. كنت كثير décontractée، كنت مرتاحة، وهذا الشيء لازم كان كمان يترجم بصوتك، مش بس بالشكل. You were so beautiful on stage. الغنية اللي بقت لك، تما نقول الغنية ظلمتك، كان الأغاني اللي بتلبق لك. يعني غنية لابقة. ما عندنا حجة، شو عندك حجة تخبريني إياها؟ كنت كثير مهضومة، لبسك حلو وال vibe اللي عندك إياها على المسرح كثير حلوة. بس ما كنت صوتك ما مبين ابدا هذا الشيء يا قلبي، ليه؟ شو المشكلة؟ بدي اعرف، صرنا بال prime الثامن، بدي اعرف شو المشكلة، بدي اعرف سبب. ما فيني ضل اعطيك ذات ملاحظات وما عم تعمل شيء يا ابتسام، مش حلو هيك يا حياتي، مش حلو ابدا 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 ابدا. ما فيني ضلني كذب على حالي، لا ضل شجعك، ضل خبرك انه انت you're star، بس you're star باوضه ببيت على مراية تحت الدوش، انه بتغني حلو، بس مش على المسرح. ما عم ببين لي بقى هذا الشيء، وكل جمعه عم بجرب اختار كلمات هيك وكذب على حالي انه لا بدي تشجعك، لانه نهار عم بيجي بقسى عليكم كلكم عم تنقذوا مني. شو يا حياتي خبريني؟ انت راضي عن performance؟ ايه؟ يعطيكم العافية انا فعلي. اذا كل واحد بده يخبرني خبرية بريق الزيت انه هو انا بفل، انا شغلتي خبرك حقيقة. سألتني سؤال قلت لك انا رايي الخاص، انه انت سالتني اكيد سؤال. بتقولي انا ما بتقولي راضي، غير انا هيك بعرف بس ليش انا راضي. لا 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 خلص انت بدك اياه ضلني لذيذ معك. لا سالتني هادي، سالتني سؤال اذا انا انت راضية مبسوطة أو لا. بال performance؟ انا راضية. هيدا انت بتغنيه جوا غنيتي معك يعني هو لا ذاته بس هيدا انا راضية. هيدا انا راضية. حلو الثقة بالنفس، يا جماعة نكذب على الثاني، يعني حلو واحد يكون ثقة، حلو كمان واحد يعترف بالخطا يا ابتسام. okay. الاعتراف بالخطا فضيلة، ما فيك تكذبي على 200 مليون مشاهد انك عم تغني صح. بس انا فيك يمكن سيريني انا وسيرك هادي سيرك وكل شيء، بس ما فيك العالم. بدي اقول لك شغله، ما فينا نتخبى ورا اصبعنا. نحن هلا بلشنا عم نتخبى ورا اصبعنا، انا كنت كنت بفضل تخبريني تقولي هادي لا مزبوط، ما كنت راضي، على القليلة بحس انه عم بتجربي، بس هيك كانك انك مرتاحة، ما مش حابة مش تعملي اني effort. مرتاحة، بس انا راضية على هيدا اللي شفته هلا، انا راضية وانا بعرف ليش انا راضية وخلص. طيب ان شاء الله تضلك راضية. نحن مهم، ما هي بالنهاية انت عم تغني للعالم، مش عم تغني لحالك. انت لحالك بتغني احلى من هيك بكثير. بس بهذا ال comment اللي عملتيه حتخليني اصير اسال انسان بالعالم، يعني كل مرة بدي اجي خلص بدي خبرك الحقيقة blunt مثل ما هي هيك. وانا معروف فيي اصلا، انا جايبيني لخبر الحقيقة مثل ما هي، يعني ما جايبين لانه انا جاي سير. انت بدك اياني قبل كنت عم سيرك ايه؟ بقول ابتسام عندها شيء وانا شايفه هذا الشيء، ما بدي اجرح فيها كثير لضل ما تخاف وما تنقذ. طلعوا على الهواء، ما عم بطلع على الهواء، صرنا prime time خلص، ما عندنا اسباب، يعني ما في حجه بقى تخبي هذا الشيء.